صباح الخير المشاهدين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي، ونهاركم مبروك. ودابا غادي نبقاو معايا، غادي نصايب، بغيت نصايب السفه ديال الشعريه. هنايا خرجت تقديت، جبت الشعريه، عندي هنايا الشعريه ولكن خفت لا ما تكفينيش بلا نشوفو. ندير هنا واحد الباكيه، وجبت هنايا الخس باش ندير به الشلاضه والمشمش، هنا الحليب نصايب ال flan، هنا هاد لوكوس غادي نحتاجو تا الشلاضه، وخلاص المشمش الجاف هو والبرقوق غنحتاجوهم في السفه، وهنايا جبت الكركاع والقرفه وسكر glacé، لا ماشي سكر glacé يا ربي، ها سكر glacé. هنا جبت القرفه وسميتو ما نشوف راه ما عقلتش، واخا تسخرت والله الا ولا عندي العقل يمكن الى بدايات الزهايمر. هذا الكركاع، القرفه والزبيب، زدت الزبيب قلت ما يكفينيش، والكركاع هادشي اللي جبت. واخا عندي شوية الكركاع ما مهرش ولكن خايب هاد العام، ما مسقيش، ما زوينش، شريتو. هادو لوازم ديال السفه. ودابا غادي ندير بعدا السفه، ما تنحيد هادو عليا هنايا حيت عندي ال potager صغير ما تيكفينيش. هاد نرد هادو يتسلقوا، نطرفهم لهاد الشيء ونبداو على بركة الله. نجبدو القصريه وما ادراك ما القصريه، نجبدوها بسم الله على بركة الله. نبداو الفيديو ديالنا. المهم راه تيجيني الصوت شوية ناقص في الفيديو، شحال من واحد كيقولها ليا وراه تنغوت، الجيران كيسمعوني ولا حنا راه عندنا اصلا الدار الناس داكشي اللي كاينين في الزنقة كيتسمع بحال عندنا في الدار وكنغوت، وما رغم ذلك تيجيني الصوت ناقص، ما عرفتش. بسم الله نبداو نخوي هاد التفه اللي عندي. يمكن كافيه يعني هادي، زعما ندير الباكيه صافي كافيه هادي بركة، هادي خليتها نخوي فيها الاخرى. هنا غادي نجيب الزيت، ندير الزيت بسم الله، قالتليش الزيت هنا غير الله. ندير فيها واحد القريصه ديال الملحة هكا، غندير لها بحال هاد الشكل هكا باش تشرب ليا ديك الزيت. هاد الشعرية ما كنتش انا كنصايبها، صاوبتها شي جوج خطرات في حياتي، الوالدة الله يرحمها اللي كتصاوبها كتقنها الله يرحمها، الوالدة ديالي مسكينه عندها الماكلة زوينة يا سلام، تطيب الماكلة الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي. غنخليها هكا على ما يطيب ليا الماء باش نديرو. دابا من بعد ما خليتها شوية في الزيت غادي نحيدها نديرها في الكسكاس. هنا ها هو الكسكاس غسلته غادي نديرها فيه هكا. زيتو دابا غادي نخوي عليها الماء طايب وعاد نردها تفور. تيطيب ليا الغلايه راه قريب يطيب. ما استعملتش هذا مزروبه، كون استعملت هذاك ديال الضو. غير دابا سي طلطات. دابا من بعد ما طاب ليا الغلاي غادي نخوي عليها. انا ردها فوق دابا الماء طايب. نخليه حتى يبرد. انا حيت بغيت نصور معكم حطيتها في الكسعه الكسكاس وبديت كنخوي، وما هي راه نحطها فوق الكسكاس فوق البرمة ونخوي الماء سخون، ماشي مشكل، بحال فوق البرمة بحال هنايا. طيب الفلو. ها هي بديتها هنا كطيب. هنا على البرقوق واحد البوطه ورديتها ما نعاود لكم. وهنايا ها انتم هنايا درت الزبيب، عندي واحد الكسيكي صغيور داكشي عندي ديال الرسوم متحركة. ها انتم درت المشماش من هنا من التحت، ودرت هنايا هذا باش يتفور ليا صافي. هنا درت ال flan. المهم تنحيد حاجة قدام حاجة. هنايا عصرت الليمون، غادي ندير له شويه سنيده، غير شويه. وهنا عندي الخوخ والمانغا، غادي نديرهم، ندير العصير ديال الخوخ والمانغا. طاح ليا، عرفتي كنغسل هاد لافابو حتى كنسالي ونعاود نرونو. مرونه انا. صافي، غادي نطحنو دابا. غادي العصير هو وجد. هنايا غادي نعاود السفه. سخونه. سخونه يا رب. هنا غادي نرشها بالماء. بحال شكل الطعام، غنخليها تشرب لي شويه د الماء، هاد الماء، ونعاود نردها المره الثانيه طيب، حتى المره الثالثه عاد ندير لها الزبده، ندير لها تشرب شويه د الماء. هنا غادي نعاود السفه التعاويدات ديالها الثانيه. بسم الله. هنايا غادي ندير لها الزبده، يعني ندير لها الزبده البلديه. دابا تنشوف واش باقا عندي شويه من ديك اللي دايبه شويه. غندير لها هادي حيت هادي كانت في الفريغو مازال جامده، هادي مازال جامده، نخليها تنزل. ندير هادي هنا، غادي ندير الزبده. الزبده كتبغي الزبده هي. نزيد واحد الطريف اخر. صافي، دابا غندير لها الزبده ونردها تفور التفويره الاخيره. سخونه هكا باش تذوب لي ديك الزبده مزيان. سخونه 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 سخونه. هنا كنصايب الشلاضه ديالتي. هنا درت الخضر كاملين، درت هنا الروز خلطو باللوكوس، وهنايا درت البطاطا خلاص القصه والبربه، هادو درت لهم العطريه، درت لهم البزار وشو ديال زيت البلديه، زيت العود والملح والخل، وهنايا الخس والفقوس وخيزو، هادو درت لهم السكر والليمون. هنايا درت الفجل. و les cerises حتى هما درت لهم شوية ديال الملح وسميتو. وهنا عندي طبق بالفواكه غادي نخلط. انا تندير هاد الشلاضه، كتعجبني الشلاضه نديرها بالفواكه والخضر. هنايا عندي l'avocat، وهنايا عندي الشهديه، غادي نزوق هاد الشهديه. كتعجبني الشلاضه تكون mélangée فيها الملوحيه ويكون فيها السكر. هنا المشمش نتوما، وصافي. دابا ها la salade ديالي صايبتها. هنايا عندي شوية ديال المعدنوس قطعتو، غادي نديرو فوق la salade، نديرو نوزعو، نحاول نوزعو عليهم كاملين. هو غني ب les vitamines، انا كيعجبني المعدنوس نديرو في الشلاضه، في اي حاجة هكا، خيزو بالليمون، الخس كيعجبني انا المعدنوس نديرو. هذا هو الطبق ديالي. دابا نصورو نوريه لكم عن قرب. دابا غادي نحط ديك السفه باش نحطها لان صافي طابت. دابا هنا دابا السفه غادي ندير ليها شوية ديال السكر glacé وندير لها داك الزبيب اللي فورت. هانتوما هنايا، وغادي نميلونجيها شوية سخونة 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 وصني فيها السن، حيت هي كتبغي تنكل سخونة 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 يا الميمه الحبيبة. هانتوما دابا غادي نديرها في هاد ال moule. هانتوما بقاو معايا حيت باش ما نطولش الفيديو غادي نديرها في هاد ال moule ومن بعد نرجع معكم. وعندي هنايا خلاص غادي نزوقها بالمشماش والبرقوق والسكر glacé والقرفه والكركاع. هنا راه عندي كاوكاو محمر باش نديرو السفه، ولكن صاحبتي عندها الحساسية منه ما غاديش نديرو. صافي غندير السفه هكا، كندير لها غير القرفه وصافي والسكر glacé، ما بغيتش نديرو ملي عندها هي الحساسية بلاش منه. ودابا هذا هو الشكل النهائي ديالي ديال السفه. ها نتوما زوقتها بالكركاع وسميتو والبرقوق والمشماش. وهذه هي الشلاضه اللي درت، ها نتوما درتها بالفواكه والخضر. هنا العصير درتو خلاص بالليمون والمانغا والخوخ والفلو. وهذا هو الغدا ديالنا ديال هذا النهار، وكنتمنى انكم تزيدوا تدعموني ب les likes وال partage، زيدوا شجعوني، خليو لي commentaire زوين وديروا لي les likes وبارطاجيو القناة ديالي مع الاهل والاصدقاء ديالكم. راني كندير واحد المجهود، كنجي عيانه والله الا كندير واحد المجهود كبير باش نصور معكم الوصفات. وشكرا لكم والى اللقاء في فيديو اخر، مع السلامة. شكرا لكم بزاف. تبارك الله عليك.